مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله تكونوا مهنيين. صحة عيدكم، صحة عيد كل الأمة الإسلامية والجزائرية داخل وخارج الوطن. نقول لكم صحة عيدكم ma famille، mes amis، mes abonnés et ma belle famille. نقول لكم ان شاء الله تعيدوا بالصحة والعافية، ينعاد علينا وعليكم بالصحة والهنا. تقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام وصالح الأعمال. ان شاء الله تكونوا جوزتوا رمضان بخير وعلى خير، والعيد تاعكم بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم طاولة العيد. على بالي بلي طولت عليكم، قلت لي كاع recettes ايمانو علاش ما كيش تباني. نقول لكم ان شاء الله عاودت وليت لكم وبقوة. نبداو هنا مع تشارك العريان. الوصفات كنت شاركتهم déjà معاكم، تشارك المسكر، وهنا تشارك العريان مع les sablés وحلوة الطابع bien sûr، الهمة والشان. les sablés تاع الشوكولا البنيون كنت درت فيه le thème تاع عيد مبارك، و les petits fours. هادو هما الحلويات تاعي. Bon، هنا كنت درت معكم فيديو خفيف باش ما نطولش عليكم، ونقول لكم صحة عيدكم والعقوبة للعام الجاي ان شاء الله. وما ننساوش الاطفال المسعفة والمرضى اللي راهم في المستشفيات، نقول لهم كامل صحة عيدكم وربي يشافي كل مؤمن ان شاء الله.